تخيل جيش بيتحرك في تضاريس هي الأصعب في العالم، غابات كثيفة، جبال واصلة للسحاب، وأعداء بيستخدموا الفيل الحربية كأنها دبابات. وسط المعمعة دي كان في سلطان شاب قلبه أقسى من جبال غزنة. ما كانش هدفه مجرد توسيع ملك، كان هدفه يكسر شوكة الشرك في أرض الهند وينشر نور التوحيد. بطلنا ده خاض أكتر من 17 حملة عسكرية في أعماق الهند، وفي كل مرة كان بيرجع منتصر، لدرجة إن ملوك الهند بقوا بيترعشوا من مجرد سماع صوت طبول جيشه. أشهر مشهد في حياته هو لما وصل لمعبد سمنات الأسطوري، المعبد اللي كان الهنود فاكرين إنه محمي بقوة خارقة ومستحيل حد يقرب منه. بطلنا حاصر المعبد واقتحمه، ولما عرضوا عليه ملايين الدنانير من الذهب والجواهر عشان يسيب الصنم الكبير اللي في المعبد من غير ما يكسره، قال جملته التاريخية اللي تكتب بماء الذهب: إني فكرت في الأمر فرأيت أنه إذا نوديت يوم القيامة أين محمود الذي كسر الصنم، أحب إلي من أن يقال أين محمود الذي باع الصنم. وبالفعل كسر الصنم ووزع الذهب على الفقراء والمجاهدين. بطلنا ده ما كانش مجرد محارب، ده كان راعي العلم الأول في زمانه. قصره في غزنة كان مليان بالعلماء والمفكرين، ومنهم العالم العظيم البيروني. حول مدينته لمركز ثقافي عالمي بينافس بغداد والقاهرة، وبنى المساجد والمدارس في كل شبر فتحه. بطلنا هو اللي وضع حجر الأساس لدولة الإسلام في الهند، ولولاه ما كانتش ظهرت دول إسلامية عظيمة في المنطقة دي بعد كده. قيل عنه إنه كان بيقضي الليل في البكاء والتهجد، ونهاره في قيادة الجيوش. ولما مات ساب وراه إمبراطورية بتمتد من أقليم كردستان لحد ضفاف نهر الكانج في الهند. كان نموذجاً للقائد اللي بيسخر كل قوته وماله لخدمة عقيدته، مش عشان يجمع كنوز الدنيا. والبطل ده هو السلطان محمود الغزنوي. ده جزء من تاريخنا الحقيقي. اشترك دلوقتي عشان تعرف باقي قصص الأبطال اللي غيروا العالم.